السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معكم شيماء. النهاردة بإذن الله هعمل وصفة حلوة جدا جدا لعلاج نزلات البرد، علاج الكحة. بصوا اللي هو هيحافظ على يعني الجهاز التنفسي كله، هيعزز المناعة عندنا برضو عشان ما يخليناش ان احنا اي حد عنده دور برد ناخده منه. طيب قبل ما ندخل على الوصفة، اول حاجة اعملي لي لايك وشير للفيديو. طبعا لو جديدة على القناة يا ريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس علشان اي فيديو بنزله يوصلك على طول. يلا مع بعض ندخل على الوصفة ونشوف النهاردة وصفتنا ايه. وصفتي النهاردة بسيطة جدا جدا. الوصفة من الوصفات اللي هي بجد هتعزز معاكي المناعة، وكمان هتقضي على اي حاجة متعلقة بكحة، بأي مشاكل في الجهاز التنفسي، نزلات البرد. يعني هتخلي برضو مناعتنا قوية جدا للناس كمان اللي بتنزل كتير. من الوصفات بجد اللي انا معتمداها دايما، وخصوصا في الشتاء. يمكن في الشتاء لازم لازم على طول على الريق كده بناخد الوصفة دي، لان من الوصفات الصحية جدا وحلوة جدا لعلاج الكحة. الناس اللي بتعاني من الكحة، السعال الشديد اللي هو يعني اللي هو كحة مستمرة على طول، الوصفة دي من الوصفات اللي هتعالجها تماما وهتهدي الكحة. وان شاء الله باذن الله هتعالج كمان نزلات البرد ويعني اي مشكله متعلقه بالبرد، وهتقوي معانا جهاز المناعه. حلو جدا جدا، وكمان ليها فوائد عظيمه جدا. يعني كمان مش للبرد وبس، لا ده ليها فوائد حلوه جدا جدا. زي ما قلنا تقويه المناعه وتخفيف اعراض البرد، تحسين القلب، مقاومه السرطان. يعني بصوا ليها فوائد حلوه جدا. يعني هي يمكن من اكتر الوصفات الطبيعية الغنية بمضادات الاكسدة اللي بتمنع نمو الخلايا السرطانية، وبتقلل كمان من الاحتمالية بها. وكمان بتحسن القلب. ازاي؟ اللي هي بتحافظ على صحة القلب والشرايين، لان هي بتقلل نسبة الكوليسترول الضار في الجسم. كمان حلوة جدا جدا لقدرتها على يعني اللي هو بتحافظ على الجهاز المناعي بتاعنا. فعشان كده انا بفضل ان هي تتاخد كل يوم الصبح. كمان حلوة جدا ان هي في الفصل الشتاء بالذات تتاخد، لان بتعتبر زي مضاد حيوي طبيعي ضد اي ميكروب يدخل الجسم او الفيروسات او اصابات بنزلات البرد. لان انتوا عارفين طبعا ان الشتاء يعني نزلات برد، يعني دايما في فيروسات، في يعني كل الحاجات دي متواجدة، وخصوصا في فصل الشتاء. كمان حلو جدا في معاناة الناس اللي بتعاني من الكحة دايما. فعشان كده انا بجد من الحاجات اللي هي يمكن يعني بنصح بيها ودايما يمكن بستخدمها هي الوصفة دي. اي حد بيقول لي كده في كحة، بجد بقوله على الوصفة دي وفعلا بياخدها، وفعلا يعني يومين بالظبط وبيكون الموضوع تماما انتهى عنده. فمن الوصفات اللي هي حلوة جدا، بتهدي الكحة وكمان بتخفف ألم الصدر. الناس اللي عندها كحة دايما بيبقى في وجع كده في الصدر طبعا. فأنا أول حاجة كده هستخدمها وهو العسل اللي هو الأسود. هننزل هنا كده بمعلقة كبيرة من العسل الأسود، مش مشكلة معلقتين لأن أنا بحب الوصفة فأنا هعملها ليا. بجد اعتمديها، وخصوصا لاولادك هما ونازلين، من الوصفات الحلوه جدا. طيب وبعد ما حطيت كده العسل الاسود هنزل عليها بعصير ليمون. ليمونه كده كامله تتعصر على العسل. تمام. وبعد كده ببتدي اقلبهم كويس كده ببعض. انا ليه جايبه فنجان؟ لاني ممكن تتشرب شرب الوصفه. تمام. يا اما تاخديها بمعلقه يا اما تشربيها شرب. وعلى فكره طعمها حلو، يعني طعمها حلو جدا مميز كده، الطعم مزز. تتاخد امتى؟ تتاخد على الريق. تمام. الناس اللي بتعاني من الكحه
تاخد الوصفة دي على الريق. بجد بإذن الله ان شاء الله وصفة من الوصفات السحرية اللي ان شاء الله هتجيب معاكي من الاخر. هتخفف الكحة، وبإذن الله مش هتخلي اي دور برد يهوب ناحيتك. ليه؟ لان زي ما قلت طبعا في بداية الفيديو، هي بتعزز معانا او بتقوي معانا جهاز المناعة، لانها بتعتبر زي مضاد حيوي بالظبط لينا. فبجد من الوصفات اللي اهتمي بيها جدا جدا، وخصوصا لو انتي بتنزلي كتير في فصل الشتاء وبتتعاملي مع ناس كتير. الوصفة دي بجد هتحميكي من اي ضرر، يعني من اي لا قدر الله عدوى تصيب الجهاز التنفسي، او نزلات برد، او الحاجات دي كلها. تمام. بس فدي كانت وصفتي، وصفة بسيطة اظن وحلوة. ما تنسينيش بقى في اللايك وشير للفيديو. طبعا تتاخد يوميا على الريق. تمام، يوميا على الريق، يعني هي بتتاخد مرة واحدة بس. معلقة كبيرة من العسل على ليمونة كاملة. ممكن تضيفي، ممكن تزودي الكمية لو حابة تزوديها. انصح طبعا. يعني هو بصوا، بداية اللي هياخدها الطفل بعد عمر السنة. عشان في ناس كتير بتسألني طب يعني الأطفال عادي لو بعد عمر سنة ممكن ياخد الوصفة دي عادي خالص. ياخدها على الريق، حلوة جدا جدا، هتقوي معاه جهاز المناعة وهتحميه. وخصوصا لو بيكح اديله الوصفة دي. تمام، بعد عمر سنة. وطبعا ان شاء الله ل100 سنة يتاخد برضو الوصفة دي، يعني للناس الكبار السن برضو ياخدوا الوصفة دي. بجد من الوصفات اللي هتخففهم جدا. والناس اللي بتعاني دايما من ضيق تنفس تاخد الوصفة دي على الريق، من الوصفات الحلوة جدا. الوصفات الطبيعية بجد ليها فوائد عظيمة جدا. بس فدي كانت الوصفة بتاعتنا النهاردة. ما تنسينيش بقى في اللايك وشير للفيديو. طبعا لو جديدة على القناة يا ريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس علشان يصلك مني كل ما هو جديد. برحب بكل الناس الجديدة معايا على القناة، وكمان برحب بكل الناس اللي متابعاني. واي حد عنده اي استفسار على اي حاجة يكتبها لي تحت في كومنت، وان شاء الله باذن الله هرد عليه. طيب قبل ما نختم الفيديو كده، انا قلت طبعا الوصفة وقلت المقادير بتاعتها عشان الناس بس اللي هي بتدخل تسألني طيب اعملها يعني الكمية ازاي. طب لو فضلت معايا كمية، ان في ناس كتير بتسألني كده، الوصفات الطبيعية دي بالذات بيعتبروها زي الأدوية فبيعملوها بكمية كبيرة. يعني ممكن تجيب برطمان كده عسل وتروح تحط فيه عصير ليمون كتير وترجهم على بعض وتخليهم في التلاجة. بصوا ما بنصحش بكده. انا بنصح ان هي تتعمل كل يوم الصبح، تتعمل زي ما انا عملتها كده على طول. تمام، ما انصحش ان هي تفضل لتاني يوم والكلام ده، لان انت لما هتسيبيها لتاني يوم هتبقى مكانها التلاجة. وطبيعي ان اي مريض عنده كحة او نزلة برد شديدة ما ينفعش ياخد اي حاجة من التلاجة الفترة دي. احنا بنحاول نخفف الكحة ونقللها، مش بنحاول ان احنا نزودها. تمام، فما تجيش ان انت تحتفظي بالوصفة دي، تحتفظي بيها مثلا في التلاجة وتعمليها كمية كبيرة والكلام ده. لا خالص، اعمليها على قد الاستخدام على طول. زي ما انا عملت الكمية كده، يا دوب معلقة كبيرة على عصرة ليمونة كاملة، الليمونة كبيرة برضو. تمام، زي ما عملت الكمية كده اعمليها. وطعمها على فكرة حلو جدا ومستحب جدا، وخصوصا للأطفال برضو هيحبوها. مع التعود هيحبوها، اعتبريهم بياخدوا دواء، بس طبعا دي فوائدها عظيمة وأفيد كتير من الدواء. طيب ما تنسونيش بقى في اللايك والشير للفيديو. بحبكم في الله، واستنوني ان شاء الله في وصفة جديدة. واي حد عنده اي استفسار على اي حاجة يكتبها لي تحت، وبإذن الله ان شاء الله هرد عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.